Bonjour mes chers élèves, bonjour à tous mes chers élèves, mes chers amis. Soyez le bienvenu sur votre chaîne d'éducation et aussi d'enseignement avec votre prof Abdelilem Jdoubi. Donc dans cette séance, on va essayer d'expliquer le chapitre 2. On va نشرحوا chapitre 2 ديال la boîte à merveille. فكما تنعرفوا la boîte à merveille اللي هي واحد الرومان اوتوبيوغرافيك ديال الكاتب احمد الصفراوي. بالنسبه للشابيتر 1 ديجا راه شرحناه، دابا غنشوفوا لو شابيتر 2. دونك فاول ايفينمون كتب عندك تما سطر الى اخره. دونك اول ايفينمون في شابيتر 1 شابيتر 2 هو لو ماردي ان جور نيفاست بور لي زيليف دو مسيد. فالنهار ديال الثلاث لو ماردي ان جور نيفاست، يعني واحد النهار مشؤوم، واحد النهار خايب بور لي زيليف دو مسيد. تنقلبوا على لاكوز السبب. دونك هاد لو جور الي نيفاست بويسك لي زيليف il récite quelques chapitres de cours avec la bâton de Kouniassi. فلي زيليف كانوا هاد الناس يعرضوا بعض الاجزاء ديال القران مع العصا ديال الفقيه، فهاد النهار ما كانوش تيحملوه. بالنسبه للناراتور في لو روتور دو لا ميزون، يعني في الرجوع ديال الدار، il va trouver sa mère qui souffre d'une terrible migraine. فغيلقى الام ديالو اللي هي لاله زبيده il souffre كتعاني من واحد لا تيريبل ميغرين. لا ميغرين هي الشقيقه. دونك فهاد لا مير كانت مريضه. اوسي لو ناراتور الي تري بال، كان بزاف شاحب في وجهه، يعني صفر. دونك غنقلبوا على لي كوز. الى لو بروف ديالكم هاد لا كيسيون كتحط نهار الامتحان تيقول لك بوركوا لا مير ايتي مالاد، علاش كانت مريضه. فلا مير ايتي مالاد ا كوز دو لا ديسبوت اللي كانت في شابيتر 1. كنعرفوا ان في شابيتر 1 كو لا مير اللي هي لاله زبيده الى ايتي ديسبوت، يعني تناقشات ولا دابزات مع رحمه اللي هي سافوازين الجاره ديالها ا كوز دو جور دو ليسيف، بسبب النهار ديال النشيط. فداك ليفينمون ديال المدابزه اللي وقع في شابيتر 1 هو السبب ديال لا ميغرين، هو السبب ديال الشقيقه ديالها في شابيتر 2. وبالنسبه لو ناراتور علاش كان مريض، باسكو بسبب ديال النهار ديال الثلاث لو مغدي ان جور نيفاست. اوسي قبل من النهار ديال الثلاث كان عنده واحد دي كوشمار، كان عنده كيتخيل واحد الكوابيس. باغ اكزومبل كيف ما قالنا دي فام ايشوفلي كي لو موناس دو كروفي لي زيو. فهو كان تيحلم، كان تيشوف واحد الكوابيس في الليله ديالو ان واحد العيالات مشعكات ايشوفلي كي لو موناس اللي كيهددوه بانهم غيتقبلوا عينيه. دونك فهذا هو السبب ديال انه بال، انه صفر، وجهه صفر. بالنسبه لامير قلنا بانها وقعت لها واحد لا ديسبوت، وقع لها واحد الشجار مع رحمن اللي كان داكشي في شابيتر 1. فاهمين؟ ففي قلنا في الرجوع في لو روتور ديال لا ميزون il va trouver sa mère، يلقى لا مير مالها كي سوفر، اللي كتعاني مناش من لا ميغرين. دونك هاد لي دو بيرسوناج ils vont reçu غادي يجيهم، تجيهم الزياره لا فيزيت دو لاله عيشه. كنعرفوا ان لاله عيشه اللي هي لامي انتيم دو لاله زبيده، هي الصديقه المقربه ديال لاله زبيده. و سي اون اونسيان فوازين اللي هي يعني واحد الجاره قديمه كانت ساكنه حداها، دابا ما بقاش، دابا ساكنه في درب الحجامه، ولكن جات كزياره باش تزورهم. دونك دوبوي لا رونتري دون لا ميزون، يعني منين دخلت عندهم للدار الى روماركي، لاحظات لا بالور دو لو فيزاج دو سيدي محمد، فلاحظت الشحابه ديال الوجه ديال سيدي محمد. دونك الى بوز دي كيسيون، طرحت واحد الاسئله كاتل طون في شنو عنده ولدك. دونك لا مير ا دي كو لي زيو دوموند، قالت لها العينين د عباد الله هي اللي خلات ولدي يكون هكاك، وقالت لها بلي انت راكي مريضه. دونك فلاله عيشه بروبوزي، فاقترحات دالي لي 3، فغيمشيو بثلاثه، لاله عيشه، لاله زبيده وسيدي محمد، بثلاثه بيهم لو سونكتيير لو موزولي، الضريح ديال سيدي علي بوغالب. وهذا ضريح كاين فاس فريمون، هو سيدي علي بوغالب غادي يمشيو عنده يعني بهدف الزياره، غادي يمشيو يزوروا الى اخره باش يداووا من المرض ديالهم. كيف ما قالت له لاله عيشه، كيف ما سماتو لاله عيشه لو باترون دي ميدسان، يعني الشيف ديال الاطباء الى اخره. دونك فهاد ثلاثه 3 بيرسوناج اللي هما لاله عيشه، لاله زبيده، دونك قرروا انهم غادي يمشيو في لاميدي ديك العشيه ديال الثلاث، غادي يمشيو عند سيدي علي بوغالب باش يزوروا. وصف لو ناراتور الى في اون ديسكريبسيون، وصف لنا لاله عيشه كيفاش هي دايره، وصفها بواحد ديسكريبسيون، واحد الوصف كاريكاتورال، يعني بواحد الطريقه كاريكاتوريه. مثلا فانه مثلا قال لنا انها تخي لارج كولور، يعني عريضه اكثر من انها طويله، يعني انها قصيره مدبوزه. باغ اكزومبل عاوتاني قال لنا سي مان سون كورت، يعني يديها قصارين. قال لنا عاوتاني سون كو اي فيكسي ديريكتومون سور لو كور، يعني عنقها لاصق نيشان، يعني في الكسده، يعني ما عندها لا فين الدور لا. فوصفها بواحد الطريقه يعني مضحكه كاريكاتور.
دونك دون مانيير كاريكاتور. اوسي في لافان في ديك لا فيزيت في ديك الزياره ديالهم سيدي علي بوغالب، سيدي محمد سي غريفيي باغ ان شا، فانه تجرح من طرف واحد لو ماتو، اما نقولك لو ماتو اما لو شا اللي هو القط، فهو تجرح في واحد من طرف واحد القط في داك لو سونكتيير، وما ادى دونك باغ كونسيكونس كنتيجه غادي يدير واحد لو روبو ولا واحد لو مالادي، غادي يكون مرض من بعد، وهذا الشيء غادي يدير واحد لو روبو فسيدي محمد غيجيه راحه دونك 2 جور اي دومي، يومين ونص ما غاديش يمشي للمسيد. وفي لافا عندنا ديسكريبسيون du rituel du quotidien du père، فلو ناراتور il va essayer de parler de son père، غادي يتكلم لنا على الاب ديالو. باغ اكزومبل قال لنا جو تيم جيم بوكو مون بير، فانه تيحب الاب ديالو. اوسي سون بير الى اون بارب، عنده واحد اللحيه الي تري لونغ. اوسي il fait toujours sa prière، ديما تيصلي، فهو حاول يهضر لنا على الاب ديالو بصفه عامه. دونك الاخوان هادشي اللي عندي في شابيتر 2. الا عندكم دي كيستيون دائما طرحوهم يعني في لي كومونتير. الا استفدتوا اخايا شويه، ما تنسى انك تبارك الله زر الاشتراك في القناه باش يوصلك دائما الجديد. السلام عليكم.